السلام عليكم خوتي، راكم لاباس؟ خوتي انا ça y est، كما يقول لك راح نحق الموس العظم. ça y est، عيت ساكت ساكت، عيت نحاول، درت كل المسائل بان نشوف كيف نريقل وريقاتي انا ولادي، بان نخرج من هذه الجيافه اللي راني مجيف فيها. خويا لا اله الا الله محمد رسول الله، ça y est عيت. ها ماني طالب والو انا من الحكومة، passeport ي عباد الله، passeport ي راه عنده le 24 11 2015، راه ميت. عندي ربع اولاد، راني هنا في فرنسا، جيت من اسبانيا وراني هنا في فرنسا. كي جيت من اسبانيا راني في فرنسا، قلت لهم ودي ال passeport تاعي مات لي، بدلوا لي. قال لك ما عندكش حق، ال dossier تاعك راه في ال consulat تاع اسبانيا. قلت لهم واش ندير؟ قال لك دفع لنا فوتوكوبي تاع ال passeport، دفع لنا carte consulaire و certificat domicile وراك ساكن هنا في فرنسا. قلت لهم ما كاش مشكل، في ال consulat تاع ليل هنا في فرنسا. دفعت لهم كل شيء، عام وانا نستنى، كل يوم نروح نسقسي يقولوا لي non، لازم ال dossier تاعك ماشي من ال consulat تاع مدريد يجي ال consulat تاع ليل، لازم يهبط البلاد يديروا التحريات عليك، ويعاود من البلاد يطلع ال consulat تاع مدريد، ويعاود من مدريد عاد يرسلوا لنا هنا. قلت بلاد اجراءات قانونية، ما كاش مشكل، رانا معاكم اسيدي، تحروا على رواحكم. عام باه لحق لي. قلت لهم كي يلحق هنا كيف؟ قالت نرسلوا لك SMS ولا نرسلوا لك une convocation للدار بلي ال dossier تاعك راه لحق ونصنعوا passeport ك. قلت لهم خلاص ما كاش مشكل. استنيت، روح ارواح روح ارواح روح ارواح روح ارواح. رحت بسمانه قبل سقسيتهم، قال لك ما كاش. قلت انا نعيط بالتليفون، عيط بالتليفون، شكون انت؟ فلان فلاني. قلت لهم transfert تاع الاخر، service transfert؟ قال لك oui. قلت لهم خاوتي يضرب ال passeport تاع ال dossier تاع ال passeport تاعي، est-ce que لحق الليل؟ كيسمو؟ قلت له oui. قالت لي ça fait 3 mois هنايا. قلت لها انا عندي même pas سيمانه كنت عندكم، قلتوا لي ما لحقش. قالت لي لا، راه في 3 mois. قلت لي نرسلوا لك برية ولا SMS ولا، ما جاني والو. قالت لي ارسلنا لك. قلت له ما بدلتش l'adresse. قالت لي بالك عيطوا لك. قلت ما كاش اللي عيط لي، SMS ما جانيش. ما عليناش، صبر فوت، ما كاش مشكل. قلت لهم ال dossier جا، راني جاي نصنع passeport، عندي زوج ولادي زادوا هنا في فرنسا، وزوج ولادي جبتهم معايا من اسبانيا معايا في ال passeport هما. المهم قلت لها راني جاي نصنع ال passeport تاعي تاع ولادي. قالت لي non، ما عندكش حق، لازم لك résidence تاع فرنسا. ودي انا عندي résidence تاع اسبانيا، ها هي ال permis هاو مات، ما عنديش كيف نبدلو. ها résidence تاع اسبانيا ها هي ماتت، ما عنديش كي نبدلها باش ال passeport ميت. قلت لهم اودي عطوني récupérer غير كواغطي تاع اسبانيا، عطوني passeport récupérer كواغطي. قال لك non، خاصك تعاود ترسل ال dossier تاعك لاسبانيا. كيف ندير نرسلها؟ عطوني ال dossier. قال لك non، لازم حنا نرسلوه للبلاد، والبلاد يديروا التحريات عليك ويعاودوا يردوه لنا، ونعاود تسمى عاود صبر عام واحد اخر. علاه خاوتي؟ est-ce que انا جزائري؟ est-ce que انا بغيت نعرف روحي، est-ce que انا جزائري؟ mais راك تقول لي لازم تستعرف بك فرنسا تعطيك كواغط عاد نعطوك حنا passeport. est-ce que انا جزائري ولا مانيش جزائري؟ بغيت نعرف روحي، الجدره تاع جد بابايا كب منين؟ est-ce que جزائري ولا منين انا؟ خبروني انا منين. بي مجاهد مات على البلاد هذه، بي مجاهد. ها الكارطه تاع ابناء المجاهدين. انا اللي كنت تشوف فيه امامكم يا العبد الضعيف مجاهد، خدمت في العشريه السوداء، ها livret 10 سنين تاع العشريه السوداء خدمتها، وقاسوني ما عطاوني حتى دور وقالوا لي كلمة تسواج، بصح خدمتها في سبيل الله، خاطر الوطن تاعي نموت عليه، تجرح منا تسيل الجزائر نموت عليه، و même يكرهوني فيه ما نكرهش الوطن تاعي، نموت على الجزائر وتحية الجزائر، والله ينعل اللي ما يبغيش الجزائر، نموت عليها انا الجزائر نموت عليها، même تقهروني نموت على بلادي، و jamais نبيع بلادي و jamais نخون بلادي، وعليها نحيا وعليها نموت. هذه ديروها في ريسانكم. ها العشريه السوداء خدمتها، مجاهد ولد مجاهد. passeport عباد الله، passeport. قال لك روح لفرنسا تستعرف بيك ما نعطوك passeport. تهضر معاهم يقول لك خرج علينا خير ما نحلفوا والله ما تديه. علاه ما نديش passeport انا؟ شنو المشكل تاعي؟ خويا جبدوا لي مشكل. Est-ce que خنت البلاد؟ Est-ce que بي خان البلاد؟ Est-ce que انا خنت البلاد؟ على ما نديش passeport ي انا؟ علاه ولادي كاع ضاعوا؟ علاه 4 سنين ما شفتش ما عندي ولدي في الجزائر، 4 سنين ما شفتوش، علاه؟ بسبب هذا. علاه؟ علاه تكرهونا في البلاد؟ ما نكرهش بلادي مهما كان، ما نكرهش الجزائر. الجزائر هنا وما تقلعها لا انت لا واحد اخر. والناس من هذا المنبر ال consul général تاع ليل، تاع l'ambassade تاع ليل، ما خلاونيش نشوفها كاع وما نعرفوش كي داير، وقال لك jamais تشوفه. المهم مع عند الباب ثم يحاوزك غير عساس يحاوزك. رانا كي الكلاب هنا في l'ambassade، ما ناس جزائري، راهم يعاملوا فينا كي الكلاب، كلاب متشرده احسن منا. كلاب راهم يعاملوها هنا بالاداب، عاطينهم passeport، عاطينهم كلاب. انا جزائري والراسه تاعي كاع جزائري، والجدره تاع جد بابايا مجاهدين، وحاربنا على ذي البلاد ومتنا على ذي البلاد. يجي نتايا ولد البارح تقول لي ممنوع تدخل وتجي هنا نحاوزوك. ها راني ناشد من هذا المنبر ال consul général تاع ليل، عطوني passeport، passeport وليداتي يا خويا، خلوني نروح نشوف ما ربي ما شفتوش، وما راني ما شفتهاش، وعندي ولدي راه كبر وما شفتوش. راهم يقول لك انت اللي ماكش باغي تجي، ماشي ما عندكش passeport وما عندكش الاخر. ما على بالهمش باللي الحكومة تاعنا باللي حاشا الناس اللي تستاهل، حاشا العباد اللي تخدم البلاد، حاشا العباد اللي عندها الغيرة على ولاد بلادها، حاشا كاين الرجال. من هذا المنبر ناشد consul général، نزيد الناشد وزير الخارجيه، est-ce que يشوف الجالية الجزائريه، شوف فيها غير شوية رحمها. ما بغينا منكم والو غير وريقاتنا، ما بغينا منكم لا تعطونا دراهم لا سكنة لا والو، غير اوراقنا، passeport نعطيه لي، السلام عليكم. ما بغيت منكم والو. هاني خادم انا ها العشريه السوداء وما ندي حتى سنتيم، وما بغيت والو منكم، ما بغيت والو. بغيت غير كواغطي، كواغط وليداتي بنشوف ماهيش حاجة difficile compliquée عندكم، سهله. كيما تقول لي روح لفرنسا تستعرف بيك بان نعطيك انا passeport جزائري. شو دخلني انا في فرنسا؟ شو دخلني انا في اسبانيا؟ وراني عندكم انا جزائري، جدرة تاعي جزائري، بي مجاهد مات البلاد، انا متع البلاد بيتبلوني انا بتخرجوني من رحمه ربي. انا جزائري رغم عن انفك، جزائري ونموت جزائري، وما تعطينيش passeport ونبقى جزائري بالسيف عليك. الجدرة تهدر، سمعتني؟ الجدرة تهدر، ماشي التالي تنسب لي بلي انا جزائري. انا جزائري بالسيف عليك، واللي ما بغانيش يكون جزائري بالسيف عليك وبزز منك نكون جزائري، خاطش تمشي هنا في دمي، ما تقلعهاليش انت وما تجيش تقول لي فرنسا تستعرب بيك ما نعطيك passeport، فهمت؟ ماشي تستعرب بيا فرنسا، انا ماشي فرنسي، انا جزائري، فهمت؟ يعني تستعرب بيا بالسيف عليك وتكاشي بالسيف عليك، فهمت؟ من هذا المنبر الناشد، استغفر الله يا ربي، consul général تاع ليل، شوف فيا وشوف في وليداتي، خليني نروح نشوف ميمتي وودي لها تما. والناشد وزير الخارجية ووزير الاول عبد المجيد تبول ورئيس الجمهوريه، الله يشافيه لنا والله يخليه لنا، راس عمامه فوق الراس، والله يحفظوه لنا، فهمت؟ على بالي العديان كاين بزاف، وهادو اللي حوسوا يحطمونا يكرهونا في البلاد، بصح ما نكرهوهاش. والله ما نكره الجزائر السي، والله العظيم ما نكره الجزائر مهما ها تقطعني، نموت على الجزائر وجزائري حر ونموت حر رغم عن انفك اللي باغي يكرهني في البلاد، رغم عن انفك وانف جدودك نموت جزائري وبالسيف عليك. وما بغيتش انا فرنسا تستعرب بيا، انا بغيتك انت تستعرب بيا وتستعرب بيا بالسيف عليك، فهمت؟ من هذا المنبر نشد جميع المسؤول اللي غيور على البلاد تاعو وغيور على الجزائريين وغيور على الجزائر وفيه ريحه المسؤولية وريحه النيف على ولاد البلاد، قيمونا ابن عمي، قيمونا ابن عمي، بادلتونا قدام الناس ابن عمي، بادلتونا كاع les ambassades قيموا ولادهم ويعطوهم passeport carte consulaire يجروا معاهم جري. تقول لي رحت لفرنسا تستعرب بيك ما نعطيك passeport، ها carte résidence تاع اسبانيا مات لي بسبابك، permis تاع اسبانيول مات لي بسبابك، passeport مات لي بسبابك. تجي تقول لي انا نروح لفرنسا تستعرب بيك ما نعطيك passeport، علاش جبت لي ال dossier تاعي هنا؟ قلت لي نجيب لك ال dossier ونصنع لك passeport. دروك انا وربع ولادي ما عنديش passeport. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. وكلت عليكم الله، هذه اللي نقولها لكم، وكلت عليكم الله، وكلت عليكم الله. والناس المنبر اخوتي الحرار، الله يحفظكم الجزائريين الحرار، partagez الطوب، لحقوا لي هذا ال message، الله يرحم لكم الوالدين، باش يشوف غير ما، باش يشوف ما. او 4 سنين يا عباد الله، passeport passeport، ما بغيت والو، ما بغيت والو، ما تعطوني لا سكنه لا الدراهم لا، ما بغيتش نخلط ولا هضره، passeport. شا بغيت منكم؟ انا ما بغيت والو. ها عباد الله، ها عباد الله، كي تقول لي فرنسا تستعرف بك، انا مجاهد، ولد مجاهد. هيا هيا هيا، ها خادم العشريه السوداء كامله من القول للقول خادمها، وما داي والو وما بغيت والو، بغيت passeport ي انا وليداتي باغي نشوف ما. est-ce que طلبت المحال؟ شنو القانون اللي تقول لي فرنسا تستعرف بك ونعطيك passeport؟ شنو دخلني انا في فرنسا؟ شنو دخلني انا في فرنسا؟ انا passeport خضار، جزائري، جزائري عباد الله، جزائري. باش تردني انا دوري ولا شيء؟ انا جزائري، شوف تقول لي روح فرنسا تستعرف بك باش نعطيك passeport. رحمونا عباد الله. سمحوا لي يا جماعه، راني لا اله الا الله محمد رسول الله. سمحوا لي يا جماعه لا كاش ما غلطت، وناشدكم partagez، الله يرحم لكم الوالدين، الله يرحم لكم اللي خلقكم، partagez maximum، الله يستركم. بغيت هذا الصوت تاعي يلحق المسؤولين اللي خافوا ربي واللي عندهم الغير على الوطن، على ولاد الوطن. الله يرحم لكم الوالدين، وشكرا وسمحونا، بارك الله فيكم.